سل كربلاء كم من حشا لمحمد نهبت بها وكم استجذت من يدي ولكم بها ولكم على صدر الحسين ترقرقت عبراته حزنا لأكرم سيدي بكر الذبول على نظارة غصنه إن الذبول لآفة غصن الندي جمع الصفات الغر فهي تراثه عن كل غطريف وشهم أصيدي في بأس حمزة في شجاعة حيدر بإبا الحسين وفي مهابة أحمدي وتراه في خلق وطيب خلائق وبليغ نطق كالنبي محمد يرمي الكتائب والفلاغ غصت بها في مثلها من بأسه المتوقدي ويؤوب للتوديع وهو مكابد لضم الفؤاد وللحديد المجهدي يشكو لخير أب ضماه وما اشتكى ظمأ الحشا إلا إلى الظام الصديق قل ادركني يا ابويا وجيب لي قطرة أمي رفرف على راسي ترى طير المني يا حسين يلي من تمسك بيك ما خاب يا مقصد الوافد وظلوة داحي الباب أريد قطرة ماي قلبي من العطش غارة عيوني واظلم الوادي علي أنا لو تنطفي بقطرة مي نار شبدي ما حد كفو من هالجمع يوقف بدربي برد غليلي وعاين طرادي وحربي لحمل على الجيمان حملة هاشمي إلا واصرخ وخلي الخيل تتكردس على الخيل وادع النهار من العجاج أظلم من الليل واملي الوادي من الجثث واجر الدماسة واملي الجود تشرب الحر الزكي ضمار
هال صدره والدمع بالخد همال، وقال له يا عقلي بشر يا عقلي كان مني طلبتك مال، لكن وان كان طلبك ما يا ذي طلبت محال، اللي يجيب الماي ظل جثه رمال.